الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية. الحمد لله الذي يسر لعباده مواسم الطاعات وسهل لهم عمل الصالحات، والصلاة والسلام على من أرسله الله بخير الرسالات، نبينا محمد عليه أزكى السلام وأفضل الصلوات. ثم ما بعد، فيا أيها الأحبة في الله، قد هيأ الله لعباده طرق العبادة ويسر، وجعل لهم مواسم لتكون ميدانا للمسارعة والمسابقة إلى جنة عرضها السماوات والأرض، فمن اغتنم هذه المواسم فاز، ومن ضيعها فقد خسر وخاب. ومن هذه المواسم شهر رمضان المبارك الذي فرض الله صيامه على العباد ليكونوا من المتقين ومن أوليائه الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ولن تتحقق التقوى إلا بعمل الطاعة وترك المعصية، كما قال طلق بن حبيب رحمه الله: أن تعمل بطاعة الله على نور من الله ترجو ثواب الله، وأن تترك معصية الله على نور من الله تخشى عقاب الله. فأنت حينما تعمل الطاعة ترجو ثواب الله ورحمته، وحينما تترك المعصية تخشى عقاب الله وعذابه. والمؤمن في هذا بين خوف ورجاء، لأنه يعمل الطاعة وهو يرجو ثواب الله، ويترك المعصية لأنه يخشى عقاب الله. وكما قال القائل: خف الله وارجوه لكل عظيمة، ولا تطع النفس اللجوج فتندما، وكن بين هاتين من الخوف والرجاء، وأبشر بعفو الله إن كنت مسلما. فمن أراد تحقيق التقوى فليكن أيضا معظما لشعائر الله، كما قال عز وجل: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. ومن شعائر الله هذا الشهر المبارك الذي كان السلف رحمهم الله إذا صاموه دعوا الله عز وجل 6 أشهر أن يتقبل منهم صيامهم، ثم يدعون الله عز وجل 6 أشهر أن يبلغهم رمضان، لما يعلمون في هذا الموسم من الخير العظيم الذي تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران، ولله عتقاء من النار كل ليلة، الذي من صامه وقامه إيمانا واحتسابا خرج من ذنوبه كيوم ولدت أمه، فيعظمون هذه الشعيرة العظيمة. نعم أيها الأحبة، من أراد أيضا تحقيق التقوى فلتصم جوارحه كما يصوم بطنه عن الطعام والشراب، كما قال جابر رضي الله عنه: إذا صمت فليصم سمعك وبصرك ولسانك عن الحرام، ولا يكن يوم صومك وفطرك سواء. وكما قال ابن المعتز وهو يتمثل معاني التقوى رحمه الله، قال: خل الذنوب صغيرها وكبيرها ذاك التقى، واصنع كماش فوق أرض الشوك يحذر ما يرى، لا تحقرن صغيرة إن الجبال من الحصى. كم من الناس يستحقر الذنب الصغير فيقع فيه، ثم يقع في ذنب صغير، وهكذا حتى تجتمع عليه وتكون كبيرة من الكبائر تلقى عليه ثم يلقى في النار عياذا بالله. فمن أراد أن تتحقق له التقوى فعليه أن يجتنب مواطن المعاصي، وأن يجتنب الذنوب والآثام، وأن يعمل بطاعة الله يرجو رحمة الله وثوابه. أسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يجعلنا ممن يصوم رمضان ويقومه إيمانا واحتسابا، وأن يجعلنا من عباده المتقين ومن أوليائه الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. نشعل همما نرفع حجوبا، نبذل في دعوتنا السبابا، في أفياء رمضانية، في أفياء رمضانية.